بسم الله الرحمن الرحيم. معنا باذن الله النهارده حلقه تقنيه جديده هنتكلم فيها عن شرح تحميل وتثبيت برنامج فري ساوند ريكوردر. طبعا البرنامج ده واحد من التطبيقات الرائعه والمجانيه جدا اللي بتتيح لك تسجيل الصوت من خلال حاسوبك بكل سهوله وبساطه. البرنامج ممكنك من تسجيل الصوت على الحاسوب من خلال الميكروفون او السماعه الخارجيه او المايك الخاص بجهاز الكمبيوتر الخاص بيك. البرنامج بيتميز بواجهه سهله جدا وبسيطه بتساعدك على استخدامه، بالاضافه الى انه بيتوفر بشكل مجاني ومش بيستهلك موارد النظام الخاصه بيك، وبيدعم التسجيل من مواقع الويب بصيغ مختلفه. باذن الله النهارده هنتكلم عن شرح تحميل البرنامج وتثبيته بالتفصيل. اول حاجه نخش على التدوينه دي كده، هتلاقي اللينك بتاعها موجود اسفل الفيديو في رص ديسكريبشن. في البدايه هتلاقي معلومات عن البرنامج وغيرها، وفي النهايه هتلاقي رابط التحميل الاساسي ورابط التحميل الاحتياطي. تدخل على اي واحد منهم بيحمل معاك، مش بتفرق. على سبيل المثال هندخل على ده، هيبدا يحولك على الصفحه دي كده، هتضغط على كليك هير تو كونتينيو عشان تعدي الاعلانات دي كده. بعدها هيبدا يحولك على موقع التحميل ده كده، هنقول له داونلود وهننتظر ثواني انك تحقق او كباتشه. غالبا مش بتجيلك، لكن بتجيلي عشان انا بحمل من نفس الموقع دايما، من نفس الاي بي. هعديها وارجع لكم تاني. حولنا على الصفحه دي زي ما انتم شايفين، هو بيقول لك بليز ويت وهيبدا يعد من 5 لحد 1 وبعدها هيظهر لك زر التحميل. ننتظر لحد ما يخلص عد كده اهو، وبعدين هنقول له داونلود. هيبدا البرنامج يحمل معانا مباشره بدون اي مشاكل. طبعا انا هحمله مره قبل كده، فبالتالي مش هضطر احمله تاني وهروح اثبته معاكم مباشره. اهو هنضغط على الايقونه دي كده، هيبدا البرنامج يفتح معانا الواجهه التثبيت كده. هنقول له نيكست. هيبدا طبعا يستخرج بعض الملفات ويثبتها، فعمليه مش بتاخد ثواني. نقول له موافق كده، عندي بس انا مشكله في الجهاز، وبعدين هنقول له فينش كده. هيبدا البرنامج يفتح معاك زي ما انتم شايفين اهو. البرنامج فتح معاك وهيشتغل معاك وتمام التمام. طبعا المشاكل اللي بتظهر دي هي اخطاء في جهاز الكمبيوتر الخاص بيها، ملهاش اي علاقه بالتثبيت او بالملف. زي ما انتم شايفين اهو البرنامج فتح معاك وتقدر تسجل وتشتغل وتمام التمام. طبعا ده كان كل الشرح بتاع النهارده. نتمنى ان يكون الشرح عجبكم واستفدتوا منه، وما تنسوش انكم تتابعوا المدونه بتاعتنا وتشتركوا في قناتنا على يوتيوب وتتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي المختلفه اللي هتلاقوا الروابط بتاعتها موجوده اسفل الفيديو. مع تحيات فريق عمل ايسا تيوب.